اهلا وسهلا غزالات. من هذا المنظر هذا البشع باقي الكراطن الرحيل. المهم قلت نشارك معكم هذا الفيديو السريع. هنا راجلي كان غادي للمطار، يا اختي كانت شي 10 ديال الليل هنا في رمضان، غادي للمطار وكانت الشتا. صراحة هاد اللقطة هذه كانت مع ديك 2:30 تقريبا. كنتسناو اختي الضياف يجيو للسحور. عمركم شي ضياف غيجيو للسحور؟ اقول لي واش جيكم شي مرة الضياف للسحور ماشي للفطور وفي رمضان؟ ايوا اختي على سعدي وعدي جالسة كنتسنى، عندنا ما نديرو. ايوا اختي حنا المغاربة معروفين بالكرم، خصنا نستقبلوا الضيف وهي هذيك. المهم هانتوما معايا، وشكرا البنات على الفيديو اللي سبق. صراحة انا عارفه راسي كنتعطل، داكشي علاش اليوتيوب ما كيبقاش يقترح الفيديوهات ديالي. ايوا نتسناو الضياف. ايوا لالا ها الضياف وصلوا ليك مع 3 ديال الصباح، جاو جابوا معاهم، واخا ما جابوش les valises راه توتروا، مشاو اختي لواحد الولاية، جاو طوال. هادشي على اللي جايبينه في الشكاره. نتوما يا البنات دايزه في الشكاره. المهم انا حطيت لهم السحور ما قدوا على والو الصراحة. مرحبا بكم. الله يبارك فيك. ارتاحيتوا؟ الحمد لله، تبارك الله عليك. جزاكم الله. ايوا البنات كيف ما كتشوفوا هنا راه كان باقي دايخين بالنعاس، عرفتي راه كان عندهم 3 ديال الطيارات. صراحة قطعت لهم واحد ال vol في ميتشاف، ولكن الحمد لله ال retour عندهم غير 2 طيارات ماشي 3. والفطور كان داكشي خفيف ظريف، غير salade، وكنت درت كسكسو ما حطيتوش، يعني السحور ما قدوش عليه. ايوا صافي جينا الوقيته ديال حلو les valises، راه وصلوا من بعد 4 ايام البنات. قبل ما تخرجوا اللي ضاعت ليها la valise دير شكاية في المطار وتخرج في حالها، راه كيجيوهم لك حتى للدار. المهم هاد trésor هادي صيفطتها ليا اختي، صراحة كانت دوزات السيمانة الاولى في رمضان في المغرب وشراتها في المطار ليا، الله يخلف عليك من هاد المنبر اختي. ومهم هادشي كاع اللي كنوريكم دابا، غنوريكم غير اللقطات والاشياء الغريبة اللي جايبه ماما. كلشي غنوريه لكم في الاخر ديال الفيديو. شوفي اختي السواك، اختي لو باغا السواك صيفط ليا message. هادي البنات شبه، يا اختي الشبه دوزاتها الوالدة. طون ديال المطيشه كنحماق عليه، كاينطا اختي كاينطا، ما ديش على الروينه اللي كاينه تما. هاد البيمو البنات قال لك داير ال buzz في المغرب، وبنين ما بنين، جاني عادي ما بنين كاع. هنا واحد القصريه كبيرة ما كتبانش في التصوير حيت ما عنديش قصريه صراحة كبيرة، عندي غير صغيرة. هاد البلاطو حتى هو ما عنديش كبير، هذا ديال ماما جابتو. الكيسان ديال الضياف عندي غير وحدين، ماما كل مرة دابا كتجي كتشوف اللي ناقص كتجيبو. هاد الضيافة راه غزالين، كتشراتهم اختي وماما عجبوها خداتهم ليا حتى انا، حطيناهم نيت في العيد. دابا نوريكم كيفاش جاو، واعرين صراحة. ايوا اختي هي الحلفه ضروري هذه فين ما كتجي ماما كتجيبها معاها، وكتعجبني صراحة انا في الماعن مشاطي بطبيعة الحال. البنات اللي غيقولوا لي هادشي اختي كاين هنا، واختي راه هادشي راه الوالدين انت راه كتوصيهم على حاجة وكيجيبوا لك حوايج، ولكن هادشي راه عنده حلاوة اخرى واخا تلقايه هنايا ماشي بحال المغرب. هاد الكيسان البنات شوفوا غزالين وما غاليينش البنات في المغرب، والله ما غاليين. شوفوا كي دايرين حمقوني. وخلي كيبغي يشرب اتاي بزاف كيبقى يشرب ويعاود يشرب ويعاود حيت صغيورين حلوين. انا حطيت هادشي فوق هاد البلاصة وقلت غادي نصور لكم قبل ما نرد كل حاجة بلاصتها. انا بغيت غنعرف كيفاش ماما دوزات هاد ورقة سيدنا موسى اللي هي يعني طرية راه ماشي كارمه. هاد البلاستيكه بالخصوص صيفطتها ليا صاحبتي، فيها العطريه، فيها ورقة سيدنا موسى، فيها الشريحة، الزيتون، الله يخلف عليها من هاد المنبر. ديما صراحة مفكراني. هذا البنات ديال حلوة الغراف جابتو ماما صاحبتي مسكينه، صيفطات ليا حتى الثومه الحمراء. هاد الفرماجه البنات بلا ما تسولوني، كاين الفرماج La Vache qui rit هنا، هاد الشيء راه جابتو ماما، قالت لك التقضيه ديال رمضان وهي طفات الثلاجة وداكشي كاع داكشي اللي عندها في الدار هزاتو جابتو معاها. هاد les fruits confits، الكركاع، حتى الكركاع واللوز البنات ديال المغرب والله حتى بنين بنين على ديال هنا. هاد البلبوله خطيرة يا البنات، فيها الذرة ديال باداز وفيها العدس الاحمر وفيها بزاف ديال الحاجات. صراحة ماما جابت غير هادي وبنينه ما تشبعوش منها. وانا عندي déjà البلبوله شاريها من هنا من عند العرب، فاش غادي نخلطها البنات غنشاركها معكم بهذا الشيء كاع اللي كاين بحال هاد البلبوله هادي. المهم هنا الكركاديه هادي ديال العسل شراتها ليا اختي فاش كانت في المغرب، شرات ليها وشرات ليا. سوا كيف ما شفتوا معنا ضروري شوية ديال هذا اللويزه، هذا بيطادين الاحمر، شوية ديال الخليع، صراحة ما دارت غير الباروك، شوية ديال الزبدة والسمن، شنو تاني، دوك الضامات ديال الزعفران صراحة كينفعوا زوينين. هاد الزعتر جابو بابا من البلاد مطحون مزيان للمعدة. هاديك عندها واحد السمية، المهم صابون البلدي كنظن بالنيله. هاد ال crème pâtissière البنات راه ولا يعني جديد في المغرب، ماما جابته ديال الحامض وكاين ديال اللوز. وهنا هادشي البنات راه déjà عندي، وماما جابت مازال. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا في انستغرام، خلص ال shipping صيفط ليك. هداكشي ديال النافع، حبه حلاوه، المهم هادي راه المخينزه واتاي، flan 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 flan. انا كنموت على ال flan. المهم ماما كيلات ليا ال flan، عزيز عليا الصراحة. شوية ديال الضامات، هادو المنسمات، دوك النكهات ديال الروح اللوز، الروح ديال ال vanille، الروح ال pistache، الناطه، هادشي كيتستعمل. ومهم الناطه راه ما كايناش هنا، ما غتلقايهاش. المهم هاد ال moule العجيب هذا اللي ولا في المغرب ديال البيض، غزاله البنات، درت به واحد الكيك في العيد واعر. هنا هادو ضروري ماما كتجيبهم، من غير هذا الروح اللي وريتكم دابا ديال اللوز وهاد العكر الفاسي ولا ما عرفت شنو هو. المهم ماما جابت نخاله، حيت النخاله هنا صراحة غالية كيلات. المهم النخاله راه حاطه داكشي في الارض، اللي عندي ال double دايرة في الارض، ما حطيتش كلشي هنايا. هادو النكهات ديال بسطيلات الحوت، اللحم محمر، تحميره fumée، واخا كاين هنا التحميره fumée، كاين هادشي دائما ماما كتجيبو. دجاج محمر، شاورما. صراحة المغرب غزال والله. انا مجربه العطريه ديال هنا ومجربه ديال المغرب. كتقدري تلقاي هنا تاخدي البزار، تاخدي بعض المرات كتلقاي سكنجبير والخرقوم زوينين، اما داكشي التحميره وهذا ما كتلقايش داكشي زوين. المهم الماس ديال الحادة ضروري منهم والله تواعرين. جابت ماما طاجين كبير لانه انا ما عنديش طاجين هنا كبير، وحنا فاش كنكونوا كاملين يعني مع ماما وبابا وهذا كيخصنا شي طاجين الكبير صافي، وقصريه كبيرة. هادو اللي كانوا خاصين. وهذه البنات راه تصحابكم ماما جايبه soupière، لا لا اختي راه عجانه. هذه عجانه دارت ضجه في بيم وجابتها ماما هي وهاد الاطر ديال الزيت، حيت déjà صيفطات ليا الزيت صافي. هنا هاد ال nappe جابتو الطبلة ديالي الكبيرة، simili cuir ولا شي حاجة كيقولوا لي بحال هكا، غزال الصراحة واللون ديالو واعر. وهادي ديالو ديال البراد، ديال الصينية وديال البراد. هنا بغيت نوريكم هادوك الطيافر جاو واعرين. هنا كنت باقي ما كملتش الطبلة ديال العيد. ايوا هنا البنات هاد القضية كنديرها كل عام، كنصايب ال goodie bags على شكل هادو ديال رمضان للدراري اللي كيقراو مع ولدي، لانني ما كنعطيش في راس العام. في الكريسماس ما كنعطيش ال gift الصراحة، لا لل teachers لا للدراري، كنخلي حتى العيد ديال رمضان العيد ديالنا، وكنعطي لولدي هو كيتكلف. مرة كندير غير تشاكلت بحال هاد المره، مرات كندير حتى شي لعيبة معاهم. غير هاد المرة مع رمضان والرحيل وهذا صراحة ما ساليتش باش ناخذ لهم ال gift، درت لهم غير الشكلاط وخديت واحد ال gift من Bath and Body Works لل teacher. وكنتمنى يكون عجبكم الفيديو، نتلاقاو في فيديو جاي. bye bye.